حسين حسين حسين، صوت الملايين اعتلى، حسين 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 حسين، مشايجين الكربلة، حسين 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 حسين. هذا الإصرار عالم محتار، تحمل أفكار هاي الأحرار، موعد وشوق لأغلى معشوق، القلب محروق يشتعل نار، راهي كرب وبلا شوق هرم داريم، أجر حج وعمر را در هر قدم داريم، پیرو راه ابا الفضل علم داريم، عاشقان مجتباییم و کرم داریم. تعلمنا من جوده وروانا من جوده، هذه مواكبنا وقفتها مشهودة، معروفة سيرتنا وتشهد مسيرتنا.